بسم الله الكريم المتعال والحمد لله الذي كتب على نفسه الرحمة وهو الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الهداية والمعرفة، رسول السلام والإسلام، رسول المحبة والإخلاص، وعلى آله وأصحابه الذين عملوا الرسالة وأدوا الأمانة، وقد وصفهم الله تعالى بقوله: رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. أصحاب المعالي والسماحة والإخوة الكرام، يطيب لي أن أقدم هذه الخطبة الكريمة من علماء